سلام لك انزهن ساقل نبلك سلام لك انزهن ساقل نبلك سلام طعنا باللي نايسن نايزن خلو تخاتلتي يوتيوب شانل كمين لهم كمي تخونوا كمين نبزا ساعات زيابتحكم أنا سلامية إجزابير مسكن سلام كتخونوا ناي كل جزء تمليتيو ناو شانلي حدش تزهونكم كم تلمد لايك سبسكرايب بمقار بيتسو كنوكم بيتسو زهونكم دما خنقدنكم هانات أي زخونة رئيتكم أي فليني ناولكية إذا شانلي زيا لايك سبسكرايب بمقار أعوي لكم كورات حواتي بزحالفة أزيا مهاري زخونت سبيتي نا أوروبا مسوسركوا تناسيحة زاراستا شوعي كفال حيزلكم مزينيرا حز دما شامناي كفال حيزلكم مزين ألهو كافتي زي زحالفة نا شوعي كفال زنبرا نمزخا خارز أكل دحري مسأة أو دقن علل مركبي دحر سلسة ورحي أبلي خون كابيت سبي سلكي تدولني شامناي كفال سبيتي نا أوروبا مسمس أخوات تناسيحة كوري ولدن اتناي بحقي سدراوي حوانين تماساسالي كمتن بيت سبي ناتي حماق ناتي مبدلي زنقروم زنبرة نبعلا كامتي جمن نسهتي كوينا نكتركب نبيت سبي بنمعز تمولقو حست أمنوميا نيرا إذي كل جنا نعاي نموداق نعاي كاوغالي نمفللاي نعاي كافتي عدي زنور كون خبارر مقباريو إتي سحتت أبات تزنبرة أقواس كمزي تقبر ألخي نمنتاي ولدكم زميدكم أبرزي كلتي أخون بيتساو زمدنا إنا نعاخي أمينة زمصت قال نمنتاي تبدلا زبلني أي نبران كلون حدا وقن تراي سمعو بقى دحر حزي انتاي كدل يكنيرو انكو على ولدكي إدما خلا قنايو عوي بزيح خوينو إيو زبل يوم زبلو كاواي نمفلاي زتانا خروق آلات مسطانا خرأيام كاواي نمفلاي قريص أستلعالت أو عدن زلو ناتي سب أنا سيطانية كما يحماق يلن وسيزو زخ حدا زدبريا ددب غيرو زقصرو قصر دحري مقبار كابيت سلسلكي تدول اللي نتخاتاتا لاي كلتا جزي آيل عالكوون انتاي كولني كم زخقلو سلازي قمسك إيه زي العالكوون دحري أبو يدولو نمنتاي سلكي زي تعللهم زبالخا سمعخا سمعتكا تغاطاطركا كل نجار عللهم وسانيخا خعا أفرطن بلني حراي سرحي الطعاعمة عبيت كريستيان كسعم مسكودكو أو أخينا دول كلهم سلكي زعللهم زي زعللكوهم مسزلني صراح يرتا سلكي زي عللكوهم مستزلني صراح سل زي طعامني دويله نمتاي كم زدليني حاتتكوهم أبو تقول أتا ودي أنا دعا انتاي فلاليكم أما أخلكم حدا زقوركم قولد نهالوا أو أخا أو مزيئة أون اللخا نسخا من اللوايو كمي كم زعوخم رسيعهم قدخم يلوم علالم بحطو غدزالو شعو ناتي حطو نمنتاي حزي كنعرق دليكم كم زتفعل لنا حزركم فيلتكم مخنيات بزي قدز حق يكون حسات كدول لكم كله كتدول لكم كلا نايقالكم تراي آمينكم أو السانين ختبتصح إتي عبي إجامناتكم يو كم ناي كلتي أنا ولدي نخلتي أنا مع رسميكم كتدانينا أي مرضكم من حزي جيزو رفيديو
أبزي ملسلو ناي بعلي هيوتي يزلخو إتنا يقالكم أبزي حزي ساعات كاباي بلعليك حاليلا كنبرلان زخيل سب كم زي اللي بتحتنا على الكوام إنه قالي مخانا أي كحدكن زخيلو مس قالي كسكاب زهليت أو قلنا قالي كسكاب زلخو كنت آيقنا انت نحدار ناب حداركم تمولسجين توديو زحدرم زي قورو نجاريو سلاز دولكم تعناي سلاز تأيقكم نجنا يغني اللي إلى سلكي ودأخو إتا أو عدي زنبرة كنتات قدم إذني سلازي نبرني أيكونن نولدي نملو مسفري ولد محفري ولدي حاوسو أمينهم سلاز نورو بولدهم كجرامو أي كألن إتي خالي إزولت أتاريخ زت حفجنا أو عدي إيو وتم تمالي بسنكي إتا حساوي سبيتي كرئيني زي دليوز نورو بيت سبي حجي إتا حقي كله تغالي علم إيو نسا كميجرا كم زبالا شوت كميجرا بزعبة حسوت كم زرقت ببواجن كسمعو جمارو أنا جنا حني أيفودخون سلا زي تغمن ونمبر نمتاي كواي رحقا كم زدليت كترحق كواي كم زدليت ناباي تخيل كم زدليت من قار كم زدليت حزي زلات اللو كنتات كمي كم زخانة من نقار قليليو حق ونيوم سلازي أي سكف النيرو جن أنا انتاي كربح مخنياتو بزي قدس أول خونة جيزة حدا إنا نيرنا حدا ما عدت خافلنا إنا بعاويو دما ولدنا سلا حزي ناتا دخم قوني رئي زخؤلوك حقزا كمكورنبر اتنساز قورتو نوري نقر كقبر حليناي أيفقد اللين أو كندون ولدي صبق جزا مسرحي زليون كله سنة سرعات كسدل لهم مقباري كحسام جمركو حدا معلتي أبو يدولو ودي اتاوال سألي أتكا يا نيرا عملاح جنا كم أخل حاوي أو زيكا لومي بأخان حبنا لنا مسبلني إذا كله زحالف هو سقاي واقع كم زلو تسمعني جنكا كل نجار زخانة بمخنياتيو ناي حزي عاوتي نخركب مساك فعلى سلازلني زتحف نجار كخون سلازخيل دحري حزي نعا موقاس ايدلن بالقوة أبوي كعا لبام ودي إلو ملسلي حزكو كم زي زبل سبات لومي نولدو خرعات كوينو نولدي جزا صارح اللوم الناولو بأخورا شنكاخد صووحو يوم زوعلو بلني حاون دما تسمعني أبوي بآيسي لاستحق دستاي وسن يولن اثني حسات دمنا تقفيفو صحاي كبري أفتقراي برقت بحاقوس نواعخو تشعي كفال تغزل بحق مريم تعمي عدسي لا تقرار تسقط أمي أرتا قدم صنيرني بطعم هذه مساط اتزانتايا بزح كمت مهار لا تسفاي يقبر منك هقلت القالات أي كالكن مخنيات فرق لحيوت كويننا እግዚአብሔር አምላክ ወድካ ሙዳቅ አዳማዊ ካብ ዘወደቅካ የዘይምትሳቅን ሰይጣናዊና ወድካ ብምትሳኻ በጣም አዝያ ደስ ትብል ባይዘወይ ታሻዒ ክፋል ሒዘልኩም ክበጽየ ሓዚ ቀጻላይ ሰሙን ይረኸበና ሰላም ናኹም سلام لك انزه نسجد نبلك سلام